صعد بالطيارة خايسة وكلها تلقتنا بباب المطار وحازين لي كلش بصف الطيار. قال ابو جبل انت السوق، انا تعبان. قلت له صعد بالطيارة. تقريبا قبل 10 دقائق نزلت بمطار اسطنبول. فتعرفون لازم اكو ختومات بالجواز وما ادري شنو هاي. فالتركي، الولد التركي هو كان دا يختم، كان صفن بوجهي. قلت لا بس لا عليه منع فد شي، يا ربي سهلها يا رب يا رب. كان صفن بوجهي، قال لي، انا قلت لا، راح يقول لي bye bye ترفض. قال لي انت سيف رافد؟ يعني بالتركي. قلت له evet. كان يقول ابو جان؟ قلت له ايه. قال لي حسابك على السناب موثق وهاي؟ قلت له ايه. كان يقول لي فوت حبيبي، نورت تركيا. قلت له الله يخليك حبيبي، الله.